الله عز وجل عظم نبي الله ابراهيم لانه عظم الاسلام، ولم يرغب عن مله ابراهيم الا من سفه نفسه. ولقد استطعناه في الدنيا وانه في الاخره لمن الصالحين، اذ قال له ربه اسلم اسلم. لك يا نور اسلمت لرب العالمين. أيها الإخوة، أنا أسلمت لرب العالمين. وصى بها يا بني إن الله اصطفى لكم الدين إلا وأنتم مسلمون. اختار لكم الدين الله.